تثمينا لما قدموه من جهد متميز وعطاء علمي مستمر، قامت الجامعة المستنصرية بتكريم الأساتذة التدريسيين الذين تميزوا ببحوثهم ونشاطاتهم العلمية وتمكنوا من نشرها في المطبوعات الأجنبية. وربما هذا التكريم يعطي صورة واضحة عن متابعة الجامعة لما يطرحه الأساتذة من بحوث علمية. كانت هذه عبارة عن امتداد لاحتفالية يوم العلم التي هذا اليوم الذي تتبناه الوزارة والجامعات العراقية أيضا لتكريم المبدعين والمتميزين من علماء في الجامعات الذين يتميزون ببحوث ذات طابع أو ما يسمى منشورة في مجلات علمية ذات امباكت فاكتور عالي، وبحوث متميزة ونشاط علمية متميزة سواء كان التدريسيين في الجامعة أو مراكز البحوث التابعة للجامعة. الأساتذة الذين تم تكريمهم من قبل الجامعة أكدوا أن هذا التكريم جاء كتشجيع من رئيس الجامعة والجهات المعنية من أجل مواصلة المشوار العلمي والبحث عن القضايا التي تهم المجتمع. أما المشرفون على الحفل فقد أشاروا إلى أن البحوث التي نشرت في المطبوعات الأجنبية ستكون في خدمة المجتمع في حال تم تطبيقها على أرض الواقع. والله بالحقيقة هو يعني تكريم فشي، يعني شيء من التشجيع للأساتذة، خاصة في ظل الظروف الصعبة اللي مرينا عليها من ناحية مثلا المواد وكتابة البحوث وكذا، فيعني فشي مشجع وشيء يعني يحفزنا ويحفز اللي يعني إن شاء الله اللي يعني ما اشتغلوا بحوث خارج العراق إن شاء الله أنه يقدمون بحوث لخدمة الوطن شيء أكيد. يعني التكريم يكون حافز لهم لمزيد من الإبداعات والمزيد من المشاركات، لمزيد من التعاون فيما بينهم لتقديم براءات اختراعات جديدة، قسم من البحوث تكون في خدمة المجتمع ويتم تطبيقها، يعني بحوث إبداعية تطبيقية. وعلى ما يبدو فإن الجامعات العراقية بدأت تتحرك صوب المؤسسات والدوائر الحكومية من أجل عرض البحوث العلمية التي تساعدهم في الحصول على مشاريع ونتاجات مبنية على أساس البحث العلمي الرصين، خصوصا وأن أغلب الباحثين الذين تم تكريمهم يمتلكون الخبرة الكافية لمساعدة مؤسسات الدولة في المستقبل القريب من خلال خبرتهم في البحث العلمي. من بغداد، أحمد الحسيني، قناة آفاق.